تعالوا معنا يا شباب نسوي اليوم رز بحليب. بهذا رمضان هذه ممتازة الأكلة، تاكلها بعد ما تنتفخ من كل الأكل اللي عم تاكله، طبق كامل ولا وجبة كاملة، وبعدين بضل في آخر إشي شوية حلو، تاكل رز بحليب. طبعا بسووا لنا الرز بحليب بحجتي أنا إني أنا بحب الرز بحليب، بس أنا بعرف إنه هم كلهم بحبوا ياكلوا رز بحليب، بيعملوه إلهم مش إلي. والدليل على ذلك إنه ما بنلاقي منه لما بدنا ناكل. خلينا نبلش أول إشي. هلأ هذا رز بحليب، نبلش رز مصري مغسول، ما بنزيد نشا لأنه بدنا نستعمل النشا الطبيعي اللي موجود في الرز. بعدين بدنا نحط فيه مي باردة أولتها، ما تحطوش مي مغلية، مي باردة رح ندفيها مع النار شوي شوي. هذا رح يطلع منها النشا قد ما بنقدر مشان تستصيغوا الطعم تبعه بطريقة ممتازة. هلأ لما يصير يغلي زي هيك بتشوفوا ما في كثير، شفتوا كيف المية خفيفة جدا، يا دوب يعني بلشت بالأخير خلاص رح تختفي. هي هون، وشايف القوام تبعه كيف صاير كثيف. رح نزيد عليه 4 أكواب حليب كامل الدسم. حليب كامل الدسم. احذروا ليش بنسميه رز بحليب هيك، عشان بتحط عليه الحليب. عجيب ما سموه حليب بالرز. هلا بدنا نحرك فيه شوي شوي، كل فترة بتقدر تغطيه ترجع تحركه، غطي ارجع حركه. بعدين نضيف كوب كريمة من الطبخ، هذا بيسويك عن جد كتير أذكى. جربوه واحكوا لنا انتم شو رأيكم فيه. في ناس ما بيحطوه بس احنا بنحب نحطه، والطعم بكتير كتير أذكى، والكثافة تاعته برضه بتصير كتير أحسن. وزي ما قلنا لكم شوي شوي لحتى يصير يغلي، بنقيم الغطا، بنحركه، بنقيم الغطا. مرات في طبخات بدك شوية صبر، صبر أيوب يا شباب، خليكم عليه، ما تستعجلوا، ما تزيدوا النار كتير، ما تتركوه تنسوه تروح تلعبوا بالبلاي ستيشن ولا شغلة، لا خليك على الطبخة، خليك على الطبخة. هي شوي شوي، شايفين الفقاعات من الغلي تبعه، بنحركه، قاعدة بترسم فيه رسم، ما بعرف شو اللي عم بتسويه، الأشكال. بنضل نحرك فيه لأنه ما بدنا إشي ينحرق. لما ينحرق بنشعط، لما ينشعط ما راح يعجبك طعمه. ما تخليه ينحرق، ضلك حركه شوي شوي. هلأ بدنا نزيد سكر صحي اللي هو سكر فاكهة الراهب هنا، وبدنا شوية مستكة أو مسكة. وفي ناس بحب يزيد كمان برضه ماء ورد. احنا بعائلتنا ما بنحب ماء الورد كتير، فبدنا نخففه. المسكة بدك شوي شوي تفتفتها بالهاون، اضربها كسرها وزيدها هون. وفي ناس بحب يحط اشياء تانية يعني فوقيه كمان، بس هدول احنا المواد اللي حبيناها. وبتضلك تغلي فيه لحتى يوصل الكثافة اللي انت بدك اياها. بدك اياه يكون كثيف اكتر، اتركه على النار. بدك اقل، قلله من النار. بعدين بعد ما تصبهم كلياتهم بنبلش هلا نضيف ايش؟ فستق حلبي مكسر ومفتفت. وسبحان الله، على نصيبي انا باخد بس بيطلع لي البدر او يا دوب الهلال الاخضر، لانه بعض الناس بالعيله بدون ما نزلت اسامي والقاب باخذوا اللي كله عليه الفستق، بس مش مشكله. وفي برضه اذا بتحب تزيد شويه قطر بتقدر، ماء زهر بتقدر تقدموه للضيوف تبعونكم، لحبايبكم، لعائلتكم، وان شاء الله تهنوا فيه وصحتين يا شباب.